لك احكي وين البنت احسن ما اطلع بدمك. احكي. يستر على حريمك، انا ما دخلني، هو اللي خلاني اسرق للبنت. انت شريكة يا ندل، وين احكي؟ يا ابي. الله شريكي يا ابي. لا لا لا، انا ما دخلني، لك انا ما لي علاقة. أخي أنا ما بصدق إنه الشيخ فكري يطلع منه هيك. حسبي الله ونعم الوكيل. يعني أنت ليش ما عم تصدق؟ عم نقول لك مسكوه هو وفاطمة ومعه بنته لعصام وطلعوا مصرياتي عنده، شو بدك أكثر من هيك؟ لك فتح أعلك، لك سامعوه، فتح أعلك. هذا واحد نصاب أخذنا بكلامه الحلو ولسانه المعسل، بعدين نصب علي لإلي، وليك أخذ مصريات الزلمة، ولك وفاطمة راحت سرقت بيت عصام، شو بدك أكثر من هيك؟ هذا واحد ضلالي ما في كلام.